بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقد وقفنا في اللقاء السابق عند قول الله سبحانه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. الإنسان الذي أعد الله له الكون قبل أن يخلقه، أعد له السماوات، أعد له الأرض، سخر الشمس والقمر، أخرج الثمرات، يغشي الليل النهار، كل هذا إعداد للخليفة قبل أن يوجد الخليفة. وبعد ذلك يتكلم الحق عن قيوميته مع ذلك الخليفة، فيقول: وأنا أصونه أيضا بعد الخلق، ولا أدعه لمقومات نفسه ليدافع عنها فيما لا يستطيع الدفاع عنه. له أي لذلك الإنسان الخليفة معقبات، ومعقبات جمع معقبة، ومعقبة أي ملائكة معقبة. وقلنا معنى معقبة إما أنهم يتعاقبون بالليل ويتعاقبون بالنهار، أو معقبة يتعقبون أفعاله كتابة حسنات وكتابة سيئات. هذه يمكن أن تكون، وهذه ويمكن أن يكون معا. كلمة له تفيد النفعية. إذا قلت لك كذا خلاف عليك كذا، لك تفيد النفعية. فلما يقول له معقبات فكأن المعقبات لصالحه. تعمل ايه؟ يحفظونه من الأشياء التي لا يمكن الاحتراز عنها. ولذلك إذا عملوا إحصائيات في الناس اللي بتلدغهم الثعابين، كلهم لا تلدغهم وهم نائمون وهم صحيين. إذن ففيه ساعة يوجد له حس هابط أو ساكن الله عامل له. ولذلك احنا عندنا في الفلاحين نقول: العين عليها على كثير من الأشياء تمر بالإنسان، يقول لك يا سلام ازاي جدية، ازاي وقعت مش عارف، ازاي الولد وقع من البلكونة ومش عارف ما ماتش. فيه حفظة، فيه حفظة. الحفظة دي بتحفظه من كل سوء لا يستطيع هو أن يدفعه. طيب نقول له دي لمصلحته صحيح. طب وإذا كان المراد يتعقبون فعله بالحسنات والسيئات، قال لك برضه ان كتبوا له الحسنات يبقى لصالحه. المسألة اللي هتقف في وجهنا ايه؟ انهم يكتبوا عليه السيئات، دي عليه مش له. نقول له لا، افهم جيدا عن المشرع الأعلى. لأن الإنسان إذا علم أن السيئة ستحصى عليه وتكتب ليقرأها فيما بعد، يشوف كتابه بيمينه ويقراه، يقوم يبتعد عنها ولا ما يبتعدش؟ يبقى عملنا له مصلحة ولا ما عملناش مصلحة؟ العيل اللي بيمتحن لو ما نيجي نقول له الأستاذ اللي واقف عشان يحرسك لا تغش، هو يفهم ان دي ضده. نقول له لا، مش ضدك، دي لصالحك. ليه؟ قال لك لأنك انت لما تعرف انك انت مش هتتمكن من الغش تقوم تتجدعن وتذاكر، يبقى عندك حصيلة موضوعات العلم. لكن إذا غشيت هيبقى عندك شكلية الشهادة ولا عندكش علم، يبقى لصالحك ولا مش لصالحك؟ ولذلك يقول لك: إياك أن تكره أن يكون لك أعداء. ليه؟ أما قال لك لأن اللي يغر الإنسان في سلوكه نفاق الصحاب، اللي صاحبك اللي عمال ينافقك في كل حاجة، إنما العدو قاعد مفتح لك كده عايز يعدي لك أيسا، ولما تعرف إن عدوك قاعد مفتح لك تقوم تعمل إيه؟ ما تعملش حاجة. يبقى العدو له فايدة ولا ملوش فايدة؟ ما تفتكرش ان في حاجة تيجي كده من غير. ولذلك الشاعر يقول: عدايا لهم فضل علي ومنة، فعندي لهم شكر على نفعهم لي، فهم كدواء والشفاء بمره، فلا أبعد الرحمن عني الأعادية، هم بحثوا عن زلتي فاجتنبتها، فأصبحت مما دنس العرض خاليا، وهم نافسوني فاكتسبت المعالية.
الله. يبقى اذا الواحد ما يزعلش. يبقى اذا كلمه له اي لصالحه. يجي واحد يقول لك طب لصالحه في انهم بيحفظوه من الشر والسوء في الوقت اللي ما يقدرش على نفسه، وفي كتابه الحسنات دي لصالحه، والسيئات نقول له برضه له. برضه ايه؟ برضه له. طب يتعاقبون، يعني عاملين ورديات زي ما قلنا في الصبح وفي العصر يتغيروا الورديات. ولذلك يقول لك ان قرآن الفجر كان مشهودا، يعني ملائكة الليل يشهدوه ملائكة النهار. طيب يقول له طيب من الصبح للعصر دي في الزمن زي من العصر للفجر، ده الوردية الثانية دي تعبانة أو قال لك لا، لأنه ملحوظ في الوقت الزمني الحركة الإنسانية، كل حركات الإنسان وعمله مش عارف إيه وبتاع وتعرضه مش عارف إيه إمتى من الصبح للعصر، وبعدين بيجي بقى الأصيل كده يرتاح ومش عارف إيه، وأغلب المدة دي ياخدها إيه؟ نايم كفينا شر. له معقبات من بين يديه عشان الرصد. ولذلك احنا قلنا في قصة الهجرة ان سيدنا ابو بكر الصديق رضوان الله عليه كان في الهجرة مرة يسير امام الايه؟ النبي، ومرة يسير خلفه. امتى؟ ساعة ما يشوف كده شوية متاهات قدام يخاف لا يكون فيه رصد، يوم يجري يمشي قدام الرسول، ولما ما يكونش يمشي ورا احسن يكون حد بيتتبعه، يبقى من الرصد وذاك من الايه؟ من الترقب. يحفظونه. أم قال لك اي الاشكال بقى جاي في كلمه يحفظونه. يحفظونه من امر الله. السطحي يقول لك ده بيحفظوا من الامر المراد به من الله، يقول له لا هو ربنا جايب ملائكه عشان يعرضوا قدره ولا عشان يعينوا قدره؟ لا، يبقى لا، ده جايين يحفظونه. هذا الحفظ مش من ذاته ولا من الملائكه، انما من امر الله الصادر للملائكه ان يحفظوا هذا. فمن هنا بمعنى ايه؟ يحفظونه بامر الله، يبقى من بمعنى البيت. ولذلك يقول لك ايه؟ مما خطيئاتهم اغرقوا. من إيه؟ ما خطيئتهم من إيه؟ بسبب خطيئتهم ايه؟ اغرقوا. تبقى من بمعنى ايه؟ بمعنى البيت. اوعى تفتكر انهم يحفظوه من مين؟ لانه هيقول واذا اراد الله فلا مرد له، ما تفتكرش انه هيجي عرض القدر، لا لا لا. يحفظونه من امر الله. ان الله لا يغير ما بقوم. طيب خلق للانسان ذلك الكون الواسع بكل اجناسه جمادا ونباتا وحيوانا وافلاك واملاك وهوى، كل ده لصالح، وبعدين برضه في قيوميته بيحافظ عليه وبايه؟ بيصونه. طب ايه بقى اللي بيخليه ساعه ما نشوف كده نشوف جات لهم بلاءات وابتلاءات ومش عارف ايه، ده هو اللي بيحفظه. أم قال لك لا يغيروا ما بقوم أن من الصيانة إلا إذا غيروا بقى، يغيروا منهج ربنا. يقول إيه؟ ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع. يبقى إذن الصيانة للإنسان والحفظ له والإمداد له اللي قبل ما يوجد وكل دي ماشي، مش هنرجع في حاجة منه أبدا. إمتى نرجع؟ إذا هو ما مشيش على الصراط الايه؟ المستقيم. نقوم نقول له لا انت بقى ما تنفعش، انت بطر، انت كذا انت كذا. نقوم ايه؟ يعمل فيه ايه؟ ربنا يديله شويه ايه؟ حاجات عبر كده وعظت عشان ايه؟ يلتفت الى مين؟ الى الحق سبحانه وتعالى. ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. التغيير بيشمل ايه؟ يشمل الامدادات الفرعيه. اما الامدادات الاصليه ما منعش عنهم الشمس، ما منعش عنهم القمر، ما منعش النجوم، ما منعش الهواء، ما منعش الارض انها تطلع لهم ماء. الله. تيجي في الاشياء اللي من الممكن ان الكون برضه يفضل وهي حاصله، مصائب في مالهم، مصائب في نفسهم، مصائب في ايه، انما الكون اوامره العليا ماشيه ولا مش ماشيه؟ يبقى لا يغير. قال لك ليه؟ ولذلك الرجل الفيلسوف قال لك إن الله لا يتغير من أجلكم، ولكن يجب أن تتغيروا أنتم من أجل الله. مش هيتغير عشانكم، إنما أنتم اللي إيه؟ اللي تغيروا نفسكم.
نقول له الله، طب احنا يا اخي بنشوف الناس اللي هو قال ايه؟ اللي من اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنكا. نرى في الحياه قوما اعرضوا عن ذكر الله ولا امنوا به ولا اي حاجه ومعيشتهم مش ضنك، وعايشين ومترفين وحاجه، وبنستمد منهم الحضارات وبناخد منهم مش عارف المتع والترف. نقول له لا، هي انت فاهم ضنك دي بس يعني تديه شويه ما فلوس وشويه مش عارف ايه؟ ده الضنك دي اصعب ما يكون حين يكون في ضنك النفوس. هذا الضنك اللي ليس بحمل ما اطاق الظهر، اللي ظهرك يقدر يشيله ما هوش حمل. ما الحمل الا ما وعاه الصدر، اهو ده الحمل. تشوفوا عمال كده وعمال، ويمكن له مره زل ايمانه، اولاد مش عارف ايه، مرض عمال يفتك بيه مش عارف يأس، امال بيمتحنوا ليه؟ يمتحنوا ليه؟ لا لازم يأس من الايه؟ من اليأس. هي دي الحياه الضنك، مش الضنك انه ما يبقاش عنده فلوس ومش عنده، لا يبقى يمكن عنده ومع ذلك ايه؟ متعب. ان الله لا يغير ما بقوم، كأنها قضيه كونيه. يقول الله: إن أردت أن تستقيم لك أمور حياتك وصيانة نفسك والمحافظة عليك فحافظ على منهج الله معك. وإذا حافظت على منهج الله معك يفضل كل حاجة بالنسبة لك. أنت غيرت يتغير، لأنك أنت ما خدتش الحاجات دي بنفسك، ما خدتهاش بقوتك، وأنت ابن أغيار والله منزه عن الأغيار. يبقى مين اللي يتغير؟ يبقى صاحب الاغيار هو اللي يتغير، انما اللي ما يتغير هو ما يتغيرش. ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسكم. يقولوا كده زي ما يقولوا المغاربه: اربع على نفسك بقى ودبر امورك، وافهم ان الحاجه اللي هتجي لك منك انت، ما اصابك من حسنه فما اصابك من سيئه فمن نفسك. ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. يبقى الله مش متغير انما مغير، في فرق بين الاثنين. الله بيغير مش هو متغير، لا. ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. كلمه ما بانفسهم تدل على ان اعمال الجوارح ناشئه من نبع نفسي يحرك الجوارح، فلما تصلح النفس الجوارح ايه؟ تبقى مستقيمه. تفسد النفس يبقى كلها صادره منين؟ صادره من مين؟ من النفس. النفس هي اللي بتحصل منها، والجوارح ليه؟ لان الحق سبحانه وتعالى اخضع كل جوارحك لمرادات نفسك ولو كانت مخالفه لمنهج الله. اللسان خاضع لك، النفس بتاعتك تقول لك امن بالله وقول لا اله الا الله، تقول لا اله الا الله، وبعدين واحد تاني والعياذ بالله يقول ما فيش اله. لا في ده اللسان عصي ولا في ده الايه. كأن جوارح الانسان ووسائل ادائه امرها الله وسخرها لتكون منفعله لاراده صاحبها. فالنفس زي ما تكون مستقيمه الجوارح تسمع لها، وقلنا ما دام الجوارح تسمع ليه لان لها سيطره الاراده اللي ربنا خلقها عليه. فاذا انحلت سيطرة إرادة النفس على الجوارح وقفت الجوارح الموقف الحق بقى. ولذلك يوم ما يسلب الإنسان في الآخرة سيطرة إرادة نفسه على جوارحه ما تملكش إنك تقول للسان قول كذا ولا للإيد اسرقي ولا ما تملكش دي، خلاص انتهت المسألة. لأن ربنا يقول دي ملكية ربنا ملكها لك في الحياة، لكن في الآخرة لمن الملك اليوم. تقوم الجوارح تشهد عليه بقى، تلاقي فرصة بقى تقول له ده عمل بيا كذا وعمل بيا كذا وعمل بيا. أما ايه اللي سكتك؟ إرادته، الإرادة اللي انت عاملها على الجوارح. زي ضربنا المثل وقلنا هب أن ضابطا معاه فرقة ومشوا في مهمة، الفرقة مطلوب منها انها تعمل ايه؟ تطيع أوامر الضابط، وبعدين الضابط قاعد يلخبط في الأوامر، تنفذ ولا ما تنفذش؟ وبعدين لما يروح للرئيس الاعلى يقول له والله ده عمل كذا وعمل كذا وعمل كذا وعمل كذا، هنروح للايه؟ للاعلى. امتى؟ لمن الملك الايه؟ لمن يوم تشهد عليهم. طب ما هو انتوا اللي كنتوا عملتوا بقى، لسان انت بتشهد عليه، اللسان والايد والرجل كله والجلد يشهد عليه. طب ما انتوا اللي كنتوا بتعملوا، ما احنا كنا بنعمله مقهورين لارادته علينا. يبقى اذا التغيير كله في ايه؟ مش في الجوارح، انما التغيير في الايه؟ في النفس. ان الله
لا يغيروا ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وكلمة ما بقوم ربنا ما بيبتدأش يغير ويانا الا اذا عمت الامور. ان كانت فرديه في حد يقول لك لا بلاش دي، انت عملت دي ليه؟ انما افرض ان الكل بقى كده، المجتمع بقى كله فاسد، يبقى لازم يعمل ايه بقى؟ لازم السماء تتدخل بقى. ان الله لا يغير، ما قالش بفرد، لان من الممكن ان الفرد يعمل حاجه والمجموع ايه؟ يغيره. ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وبتغيير ما بأنفسهم من تصحيح إطلاق الإرادة على الجوارح يصلح عملهم. حتى يغيروا ما بأنفسهم. وما دام هيغير، لما يغيروا اوعوا تفتكروا ان في حاجة هتتأبى على الله. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له. يعني خدوا الحاجتين، لا يغيروا ما بقوم حتى إذا ساعة يغير إياك أن تفهم إن فيه سلطة تحول دونه ودون ما يريد تغييره، وصب السوء على من لا يغير. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له. طب فلا مرد له يعمل السوء فيهم، إنما يمكن يلاقوا صدر حنون تاني يوليهم ويطبطب عليهم وبتاع، زي الأب ما يضرب الولد والأم تاخد لا، وما فيش لهم والي يتولى امرهم. يبقى كم حاجه دلوقتي؟ واذا اراد الله بقوم سوءا فلا مرد له. واياك ان تعرف ان في حد تاني ياخذهم من ربنا ويحضنهم ويطبطب عليهم، ما لهم من ايه؟ من دونه من غير الله ايه؟ وال يتولى ايه؟ امورهم من جلب الخير ودفع الايه؟ ودفع الشر. وبعد ذلك تكلم الحق سبحانه وتعالى عن ظاهرة في الكون. هذه الظاهرة تستقبل استقبالين، استقبال سار واستقبال مزعج. للنفس الواحدة، قال لك للنفس الواحدة، أو سار لجماعة ومزعج لجماعة ثانية. سر الجماعة ومزعج لإيه؟ لجماعة ثانية. ولذلك لما الراجل قال لسعد، سعد ده الخادم بتاعه، قال أرمحي أسيفي تجتمع فيه الأضداد يا سعد؟ قال نعم، لأنه فتح لأحبابك وحتف لأعدائك. فتح لمين؟ يبقى فيه الضدين ولا لا؟ إذن ففيه ظاهرة في الكون يبقى لها وجهين، إما أن يكون الوجهين دول على النفس الواحدة أو على النفوس المتقابلة. إزاي بقى؟ قال هو الذي يريكم البرق. عارفين احنا البرق اللي بيطلع في السماء دي، طيب، خوفا وطمعا. خوف وطمع. الخوف ده مما يزعج، والطمع فيما يحب ويرضى. يبقى ازاي يجيب البرق ده خوف وطمع؟ اما قال لك لان ساعه البرق ما يجي نخاف لا تيجي فيه صواعق، هذا الخوف، ونرجو ان يبقى فيه مطر. يبقى فيه ظاهرتين اثنين هتحصل من البرق. الظاهره الاولى ان انا خاف لا تيجي صاعقه، لان الصواعق عاده بتيجي بعد البرق، او تيجي السحابات الممطره. يبقى ده خوف وده ايه؟ ده بالنسبه للنفس الواحده. يبقى الخوف والايه والطمع من مين؟ في النفس الواحده. او ان الخوف لقوم والرجاء والطمع لقوم تانيين. زي ما قلنا ده فتح الحسام بتاعه عمل ايه؟ فتح لاحبابه، انما حتف لاعدائه. يبقى بالنسبه لدول كده خوف، وبالنسبه لدول ايه؟ طمع ورجاء. على الاول قام قال لك طيب ازاي يعني؟ كنا ونحن في السعوديه بلد اسمها الشريعه بين الطائف ومكه، حدثنا امير الشريعه في سنه 53 قال هنا في النجوع هذه كانت امرأة اسمها آمنة، وكانت تحفظ القرآن، وكان لها بنتين تزوجتا، وكل زوج أخذ زوجته في مكان. فزوج اشتغل بالحرث والزرع، يحرث ويزرع، وزوج آخر
اشتغل بعمل الشراب. اظن انتوا اللي راحوا السعوديه يشوفوا القلل بتاعت زمان اللي كانت بتتحط في قبل السهريج اللي محطوطه الجميله دي اللي بالبلاستيك دي، كان الاول شربه زي القله كده، يمكن تلاقي التمثال بتاعها في اول مدخلك مكه كده شربه كده اسمها الايه؟ الشربه دي فوق زي قله بس بشكل خاص، وتتملي ميه ومعموله بشكل بحيث انها مش تقف على كده، لا تبقى لازم نايمه على جنبها لانها ايه؟ مدببه من القعر كده. لما تبقى كده معموله بشكل تبقى ملانه وهي على جنبها ولا يعش منها حاجه، معمول لها توازن كده بالبتاع. دي معموله من الفخار زي القلل القناوي اللي احنا بنشوفها دي طين. فواحد كان بيشتغل بالحرث والزراعه، وواحد اخر يشتغل بعمل الشراب من الطين الفخار ويحرقه في الاماين وبتاع وحاجات زي دي. فقالت آمنة لزوجها: ألا تذهب لمعرفة أحوال البنتين؟ فذهب الرجل لمعرفة أحوال البنتين، فكان أول ما يلقى بيحرص، فقال لها: يا بني كيف حالك وحال زوجك معك وحال الدنيا؟ قالت: يا أبت أنا معه على خير وهو معي على خير، وأما حال الدنيا فادعوا الله لنا أن ينزل المطر لأننا حرسنا الأرض وبذرنا البذر وفي انتظار ري السماء. فرفع يديه وقال: اللهم إني أسألك الغيث لها، وسكت. وذهب إلى الأخرى فقال: ما حالك وما حال زوجك وما حال؟ قالت: حالي خير وكلنا مبسوطين قوي، بس ادعي يا أبويا، احنا عاملين الشراب من الطين، فادعي ربنا ان الدنيا ما تشتيش، لانها لو شتيت تبوش. فيعمل: لا يا بنتي اله الدنيا ما تشتيش. وذهب الى المين؟ الى امراته: ما حال البنتين؟ فهو من ذهبه، لان عاده درء المفسده مقدم على جلب المصلحه. قال لها: اسمعي، هي سنه سودة او سيئه على واحده منهم. فقالت له آمنة: ولم؟ قال: كذا وكذا وكذا وكذا. قالت له: لو صحبت القرآن لحل لك الإشكال. أم هو قال لها: طب وأي إشكال حل كيف؟ قالت له: ألم تقرأ قول الله؟ ألم ترى أن الله يزجي سحابا؟ الآية إيه؟ ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما يجتمع كده، فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء. فسجد لله شكرا أن رزقه الله بزوج تعينه على أمر دينه، ودعا قال: اللهم اصرف عن صاحب الشراب وصب المطر صاحب الحرث. وقد كان. يبقى إذن أهدى خوفا وإيه؟ خوفا وإيه؟ وطمعا. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا، إما من النفس الواحدة بأن يخاف الصواعق ويطمع في نزول المطر، أو من متقابلين، واحد ينفعه هذا وواحد يضر هذا. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. السحاب الثقال احنا عارفين السحاب ان هو الغيل المتراكم ده. امتى يبقى تقيل؟ لما يكون معبأ بقى بالايه؟ في سحاب خفيف زي القطن المندوف كده، يمر كده ما فيش فيه حاجه، كعارض المزن همهمه ولا خلاص كده. يوم السحاب الثقال. ولذلك يقول لك لما تستبطئش الخير، لان يقول لك ابطأ الدلاء فيضا املأها. لما تكون بجايب الدلو في البير كده وبتجيبه، الدلو الملان يتعبك شويه على ما تطلعه، والفارغ يعني تعمله كده. فابطأ الدلاء فيضا املأها، واثقل السحائب مشيا احفلها، اللي هي ملانه ايه؟ مليانه مطر. وينشئ السحاب الايه؟ وينشئ السحاب الثقال.
ويسبح الرعد بحمده. ما هو جاب البرق، والبرق ده ضوئي والرعد صوتي، واحنا عارفين ان سرعه الضوء اسرع من سرعه الايه؟ الصوت. يجيب البرق الاول وبعدين يجيب الايه؟ ويسبح الرعد بحمده. الله، الرعد ده يقول لك ده فلان لما يجي يتكلم يقول لك سمعت الرعد، يعني معناها الصوت الايه؟ الصوت المزعج اللي هيخرق ودنك ويتعبك، مش نغمه ولا بتاع، لا. الله قال لك خد بالك عشان تشوف ان المزعجات في الكون اذا ذكرت انها مسبحه لربها فلا تنزعج منها ابدا. يسبح الرعد بحمده، فما تسمعش الصوت وتقول ايه ده ومش عارف ايه وتعرف ان النشاز في الكون، لا، ده انسجام نغمه في الكون، انسجام نغمه في الكون. يسبح الرعد بحمده. طب احنا نفهم ان التسبيح ده للعاقل القادر على الكلام ومش عارف ايه، نقول له ده عندك انت بقى. انما الذي خلق الاشياء يعلمها كيف تتفاهم، زي ما علم الانسان يتكلم عشان يتفاهم مع بني جنسه، علم كل جنس ان يتفاهم معه. النمله قالت ايه؟ شافت جنود سليمان جايين، قالت لا ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان. قال لا. طب اشمعنى الجيش ما سمعش؟ ما قالتش، انما ايه؟ ربنا علم سليمان المنطق ففهم المنطق. اذا انت كل شيء له لغه، ولغه يتفاهم بها على مصالحه، ومن يفيض الله عليه من اسرار خلقه يسمعه هذه اللغات. مش قال وعلمنا منطق الطير؟ مش قال كده؟ قال علمنا ايه؟ منطق الطير. ألم يتخاطب سليمان مع الهدهد وقعد يتكلم وياه كده زي ما بنتكلم كده؟ وبعدين مش بس بيتخاطب مع بني جنسه من الهداهد، لا، ويتخاطب مع مين؟ بس ربنا علم سليمان الشفرة بتاعته ففهم منه. قال له انا جئتك من بنبأ احط بما لم تحط به، مش كده؟ وجئتك من سبأ بنبأ اني وجدت امرأة تملكهم واوتيت. وبعدين حصل الحوار وقال له اذهب بكتابي هذا وراح. الله، شغلانه مثلا. ازاي بقى؟ اما قال لك تعالى بقى نتكلم فيها في مستوى الانسان اللي له لغه بيتكلمها، علشان ما يمنعش التفاهم بلغات اخرى لغيره. ده انت لو قعدت مع انجليزي اهو بيتكلم بالفاظ وبينطق وبتاع وودن بتسمع ما تفهمش منه، طب لما تتعلم تفهمه. الله، اذا المساله مش مساله لا انت مش عارف، لو عرفت لعرفت، لو عرفت لعرفت. وبعد ذلك الحق سبحانه وتعالى يعرض هذه في قصه النمله ويعرضها في قصه الايه؟ الهدهد. طب النمله والهدهد دي المرتبه التاليه للانسان لانها حيوانات وحيوان. قال لك لا، ده في الجبال والشجر كمان. وسخرنا مع داوود الجبال يسبحنا والطير. الله، وسخرنا مع داوود الجبال يسبح. ايه يعني سخرنا مع داوود الجبال يسبح؟ ما بيسبحوا مع غير داوود. قال لك لا، يوافق تسبيح داوود تسبيح المين؟ تسبيحهم ويا بعض، يعملوا كورس كده ويا بعض، يعني فاهمين بعض قوي. خلاص، انا سخرنا له الجبال يسبح، مش كده؟ والطير محشوره كل له ايه؟ له اواب. الله، اذا المساله كل شيء له ايه؟ له لغه. الم يخاطب الله الارض ولا ائتيها طوعا او كرها قالتا ايه؟ اتينا طائعين. ما قلنا الزمان واذنت لربها وحقت؟ اذا السماء انشقت واذنت لربها، قال لها انشقت فانشقت. اذنت يعني ايه؟ سمعت بودنها فنفذت على طول. الله، اذا لكل جنس من الاجناس ولكل خلق من الخلائق لغه ايه؟ تفاهم. احنا ما كناش نفهم الانجليزيه بيتكلموا بيهبهبوا. الله، طب شوف برضو الحيوانات لها عواءات مختلفه ولها اصوات ايه؟ مختلفه. الله، عمالين دلوقتي بيجيبوا لغه الاسماك، بيعملوا لها ايه؟ بيعملوا لها اسمها معجم،
كذا وكذا وكذا وكذا. ده انت عملت في لغه ايه كمان؟ لغه الجبال، كل حاجه لها ايه؟ لغه. اذا ساعه ما تسمع يسبح له السماوات السبع والارض ومن فيهن وان من شيء الا يسبح بحمده. ان من يعني ما من حاجه يقال لها شيء الا وهي ايه؟ ولكن لا تفقهون تسبيحه. زي انا ما فقهتش الانجليزيه فما عرفتش حاجه، فكذلك انا دي كما فقه. انما لو علمنا واحد بقى اللي بده يعني مش قادر يستوعب ان الذرات تتكلم والحيوان يتكلم والمش عارف ايه يتكلم، يقول لك لا ده المراد هنا ايه؟ قال يعني نصاحه. ده المراد تسبيح الدلاله. تسبيح الايه؟ تسبيح الدلاله على الخالق. ساعه ما تشوفها تقول له طيب تبقى فهمتها يا اخوي. ما دام تسبيح دلاله ما انت قلتها هي ودلت على الخالق تبقى فهمت ولا؟ لكن ربنا حكم بانك لا تفقهها وانت فهمت تسبيح الدلاله تبقى مش هي بقى دي. ده تسبيح يعني تسبيح. تسبيح يعني ايه؟ تسبيح. واحنا قلنا ده مش بس نطق وتفاهم وايجاد الواسطه بين متكلم ومستمع، لا ده لها العواطف ايضا. الاشياء لها الايه؟ العواطف. دلوقتي ابتدأوا يشوفوا الشجر والاحاسيس بتاعه عند الراجل اللي بيرويه، اللي كان بيرويه ومات. قال لك هل دي له تاثير؟ فجابوا البتاعه وعملوا ذبذبه البتاعه وهو بيرويها، وبعدين لما مات جم يقيسوا الذبذبه لقوا الذبذبه مضطربه ومش نافعه، كانها حزنت على ايه؟ قال لا لها حزن. قام قال لك طب وليه واحنا هنبعد ليه؟ ده العواطف كمان جمادات لها عواطف. قال لك ازاي؟ قام قال لك هو ربنا مش بيقول على قوم فرعون لما اخرجهم من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ومش عارف ايه؟ قال ايه؟ فما بكت عليهم السماء والارض. ما بكت؟ لا السماء والارض هتبكي يا ربنا؟ قام قال لك الله، طب ده ان كانت بتبكي على دول يبقى امال بتفرح بمين؟ ما بكتش على دول ليه؟ لان شر وانزاح، لان السماء والارض منسجمه مع الكون انسجاما ما بتخرجش عن مرادات ربها لانها مقهوره. فلما يجي واحد ايه؟ كافر يبقى موجود يعمل نشاز وياه ولا ما يعملش؟ فلما يخفى من سكتها دي تفرح ولا ما تفرحش؟ ما تبكيش على فراقه. طب اذا تبكي على فراق الايه؟ الموافق. طب دول كفره فما بكت عليهم السماوات والارض. طب وان كانوا مش كفره بقى تبكي. ان ما كانتش بتبكي على دول يبقى ما ينفعش الكلام ده. هي ما بتبكيش لا لدول ولا لدول. نقول لا، ما دامت لم تبكي على الكافر حين يرحل تبقى لازم تبكي على المؤمن حين يرحل، والا المقارنه تبقى ازاي؟ ولذلك لما الامام علي رضوان الله عليه وكرم الله وجهه سئل قال اذا مات العبد الصالح بكى عليه موضعان، موضع في السماء وموضع في الارض. اما موضعه في الارض فموضع مصلاه، هينحرم من النغمه الجميله في اللقاء اللي موجود كده بينه وبين ربه ومناجاته، ما عادش حقيقه. واما في السماء فمصعد عمله، مصعد ما عادش هيطلع عليها من الحته دي عمل طيب. يبقى اذا مات العبد الصالح بكى عليه موضعان، موضع في الارض وموضع في السماء. اما موضعه في الارض فموضع مصلاه، واما موضعه في السماء فمصعده ايه؟ اذا لو قال الحق ويسبح الرعد بحمده، ومعنى يسبح ينزه ويسبح بحمده. أم قال لك يسبح تسبيحا مصحوبا بالحمد، يعني أننا حين ننزه ذات الله عن أنها تكون زي الذوات، وحين ننزه فعل الله عن أن يكون كالأفعال، وحين ننزه صفات الله أن يكون الأفعال، يبقى دي لازم يصاحب بالحمد أن الله منزه عن كل هذه الأغيار. لأن لو كانت في أغيار ما يبقى زينا يبقى مين لنا بقى؟ أمال ده احنا هو لنا لأنه إيه؟ مش زينا. يبقى انا احمد ربنا على انه منزه ولا لا؟ واصر من انه منزه ولا لا؟ ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. الله، طب ده الملائكة عباد مكرمون
لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ايه ما يؤمرون. الا قال لك ده خفه المهابه، خفه الايه، خفه المهابه خفه الايه الجلال. زي الانسان ما يكون بيحب واحد وبيقدره ومش عارف ايه، وبعد ذلك انما يتهيبوا ليه؟ لانه الملائكه صحيح مقهورين على يقول لك احنا لو كنا يعني مختارين كنا يعني يبقى لنا يعني شويه، انما ده احنا مقهورين، ومع ذلك يخافون ربهم من فوقهم. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. ولا الملائكة ساعة ما يسمعوا الرعد بيخافوا مش على نفسهم، بيخافوا على مين؟ على المؤمنين، على الناس اللي هم حافظوا عليهم، لا تيجي حاجة تدربكها. ليه؟ أم قال إيه؟ إن الملائكة ويستغفرون لمن في الأرض، يستغفرون لمن في الإيه؟ يعني بيخافوا عليهم برضه، بيخافوا. يبقى من خيفته أي من خيفة الإيه؟ الرعد على مين؟ على البشر اللي هم مكلفين بأنهم يحافظوا عليهم ومكلفين بأنهم يستغفروا إيه؟ ولذلك لما يجي الحديث هناك يقول ايه؟ اذا ما لا يصبح صباح حتى ينادي ملكان يقول احدهما اللهم اتي منفقا خلفا واعط ممسكا تلفا. قال لك كونه يعطي للمنفق خلف دي دعوه خير، انما ازاي الملائكه يطلع منه يقول لك واعط ممسكا تلفا؟ ده هم يعني حنينين على الخلق يطلبوا تلف. قال لك ايوه بس خدها من ناحيه ثانيه، لان المنفق هياخد ثوابه خلفا عليه في ماله وثواب في الآخرة. الممسك ما خدش. ليه؟ لأنه أمسك المال. يقول له يا رب المال اللي هو أمسكه ده ضيعه منه علشان إيه؟ يصبر شوية عليه ثم برضه تديله حسنة. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء. ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء قضية كلامية، لازم يوجد في الكون حاجة تؤيده. وفي عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم أقبل عليه اثنان من المعاندين الكبار، أربد بن ربيعة أخو لبيد بن ربيعة، وواحد اسمه عامر ابن الطفيل. جاءوا ليجادلوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. والجدل بقى احنا عارفين مناط الجدل في اللي قلناه زمان، يقعدوا يجادلوا في اشياء كده، يجادلوا أإذا متنا وكنا ترابا أئنا لم، ادي نوع من الايه؟ من الجدل. يقوموا يجادلوا يستعجلونك بالسيئة، يقول لك لما تنزل بنا الايه؟ العقوبة. يجادلوه مرة يقولوا لولا أنزل عليه آية. كل يوم يجيبوا لهم قصة. فدول راحوا عشان يجادلوا مين؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما جم علشان يجادلوا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له أربد ابن ربيعة يا محمد ربنا من حديد أم من نحاس؟ أم بيعبدوا أصنام، والأصنام إيه اللي أقوى منها بقى؟ يقول لك حديد ونحاس. بالله ده ادي السؤال اللي بيساله. فدعا رسول الله عليه فنزلت عليه ايه؟ صاعقه حشته وخده. يبقى يرسل الصواعق دي ايه قرانيه، لازم يكون لها ايه كونيه تصدق فيصيب بقى. هو حصل دي وأصيب. ويسبح الرعد بحمده والملائكه من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله. الجدل قلنا انواع بقى متعدده، يجادلون في الذات، يجادلون في الصفات، يجادلون في السيئه والحسنه، يجادلون في انزال ايات عليه لانهم لم يعترفوا بالايه؟ القران. وهم يجادلون في الله. ايه يعني وهم يجادلون في الله؟ قال لك الرعد اللي ما عندوش عقل بيسبح، والملائكه اللي هم ما عندهمش تكليفات ولا بتاع برضه بيسبحوا.
والحق سبحانه وتعالى يقدر انه يرسل الصواعق ويصيب بها من اشياء، يعني يقدر على انه يجيب لكم خير ويقدر على انه يجيب لكم شر، وانتم فاضيين للجدل بقى بعد ما يعمل لكم كل هذه المسائل اللي ترتب عليها كده انتم تجادلوا في الايه؟ تجادلوا في الله. والجدل احنا قلنا المماراة قسمين: مماراة لقصد الجدل ومماراة لقصد العناد. المذموم ايه فيه؟ المماراة لقصد العناد، انما المماراة للجدل ربنا قال: ولا تجادلوا اهل الكتاب الا بالتي هي احسن. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله. يبقى جدل المراد منه الوصول للحق، مش جدل المراد منه طمس الحق، لا، الوصول للحق. وهو شديد المحال. المحال محل فلان بفلان، أي كاد له كيدا خفيا ومكر به. يبقى الكيد معناها ايه؟ ما هي المحال هو الكيد والتدبير الخفي. يصنعوا الواحد يلجأ اليه ليه؟ لأنه ضعف أن يواجه الخصم علانية فبيت له. ليه؟ لأنه لو جاله علانية ما يلوش به طاقة، يقوم يبيت له. لما يبيت له يخفي وسائل الايه؟ الإيلام للعدو. وما دام يخفي وسائل الإيلام للعدو نقول له: طيب أنت بتخفي عن مثلك من البشر لأنه لا يعلم الخفي. لما ربنا بقى يحب يكيد لك الكيد ويعمل لك أمر خفي تقدر عليه؟ ما تقدرش عليه. ولذلك ايه؟ انهم يكيدون كيدا واكيد فمهل الكافرين. ليه؟ لان الكيد بتاعهم مفضوع عندي، وانا لما احب اكيدهم واعمل لهم حاجه مش مفضوع عندي، يبقى نقول لاقوى. ولذلك قال: ويمكرون ويمكر الله. هم عايزين يبيتهم، لا، ربنا يبيت. الم يبيتوا لمقتل رسول الله قبل الهجره؟ خليهم يبيتوا ويجيبوا الشبان والفتيان ويمسكوهم السيوف ويخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، وسبحانه وتعالى يغشيهم كده النعاس، وبعدين يخرج ويقول: شاهت الوجوه شاهت الوجوه شاء الله فأغشيناهم فهم لا يبصرون. يعني كأنه بيقول لهم ايه؟ لن تستطيعوا دفع دعوة الإسلام لا مجابهة ومهاجرة ولا ومجاهرة ولا كيدا وتبييتا، حتى لو استعنتم بالجن، حتى لو استعنتم. لأن بقى الإنسان يواجه عادي وبعدين يمكر يبيت وبعدين يجيب حاجة من جنس آخر اللي هي إيه؟ سلطان الجن. قال: برضه أنا عملته دي ما هيش نافعة. مش قعدوا يعملوا سحر زي ما بيعملوا سحر لبعض الناس، يعملوا سحر للنبي ومش عارف ايه، جاله في الرؤيا وقال له السحر في الحته الفلانيه والبلد مش عارف ايه، وراحوا طلعوا السحر من البير. بالله كده هو الله لما يشوفوا هم كده يقول لك: ده الحكايه مش نافعه، لا مجاهره قادرين عليه ولا تبييت قادرين عليه ولا تسخير الجن علشان الايذاء قادرين عليه. يبقى المساله ايه؟ المساله ماشيه والله غالب على ايه؟ على امره. وهم يجادلون في الله وهو أي الله شديد المحال. له دعوة الحق، له دعوة الحق، له لله دعوة الحق. هو دعانا إلى أن نؤمن بإله إيه؟ واحد، ودي دعوة حق ولا لا؟ طب والذين من دونه راحوا لإله غير إيه؟ غير حق. أو أن له أي للإنسان، لأن أصل تقدم ما يمكن أن يكون الضمير عائدا عليه وهو الله عالم الغيب والشهادة الأولانية، ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. تبقى له لمين؟ لله أو لهذا؟ نشوفها هنا ونشوفها هنا. له دعوة الحق التي دعا بها الله خلق أن يشهدوا أن لا إله إلا الله. تيجي والذين يدعون من دونه ما هم ما ينفعوش آلهة. ليه؟ لأنهم لا يسمعون
ولا يبصرون ولا يستجيبون لهم إن دعوا ولا إلى آخره. إلى لقاء آخر إن شاء الله.